السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المتابعين. النهاردة اتصال جالك من رقم مجهول، واحد شتم عليك، سب عليك، أهانك. بتعمل المحضر فين؟ الناس خدت الانطباع ان مباحث الانترنت تختلف عن مباحث الاتصالات. دي بتختص بحاجة ودي بتختص بحاجة خالص. النهاردة بقول لك لو الإهانة أو السب أو القذف أو التهديد جالك عن طريق رسالة نصية أو مكالمة تليفون، يبقى أنت بتتكلم عن مباحث الاتصالات. مباحث الاتصالات هي اللي بتختص بالموضوع ده، وبتبقى موجودة في أي سنترال موجود في المركز اللي حصلت فيه الواقع، غير مباحث الإنترنت اللي بتختص بالإهانات والشتايم والتهديد والسب والقذف اللي بيحصل على مواقع التواصل الاجتماعي، فيسبوك، تويتر، ماسنجر، واتساب. دي مباحث الإنترنت. لكن مباحث الاتصالات لو ان المكالمة اللي جات لك حملت تهديد او شتيمة او سب او قذف، فهنا بنقول لك في فرق ما بين مباحث الاتصالات ومباحث الانترنت. دي بتختص بحاجة ودي بتختص بحاجة، عشان لما بتجي لك رسالة نصية بتقول انا اروح على مباحث الانترنت. مباحث الانترنت غير مباحث الاتصالات. الشتيمة، السب، القذف جاي لك عن طريق رسالة نصية أو مكالمة تليفونية، يبقى دي مباحث اتصالات. جات لك عبر موقع من مواقع التواصل الاجتماعي، يبقى دي مباحث انترنت. انتظرونا في فيديو جديد ومعلومة جديدة.